عندك هاي السعلة، عندك البلغم كتير وكحة ما عم تقدر تتخلص منها. جيتك بالحل. شارك هذا الفيديو لأصحابك لأحبابك وخليه صدقة عنك. بتروح لعند العطار تقول له أعطيني زعتر بري، ويعطيك كمان يانسون. أول يوم بتفيق ملعقتين زعتر على مي مغلية، تحطهم تخليهم يغلوا دقيقتين، بتطفي النار بتغطيه ليفتر، صفيها واشرب. تاني يوم معلقتين يانسون تغليهن، بتصفيهن وبتشرب. ثالث يوم زعتر، رابع يوم يانسون، خامس يوم زعتر، سادس يوم يانسون، سادس يوم